يلا سير. صافي صافي يلا صافي. قربوا الصوت. أوان السلطة، القوات ديال القوات المساعدة والقوات ديال الإعلام. سير أبو، سير. وما دعنا لكل الظروف ما تتسير صاد الظروف، ما تيكون حتى شي خلل، ما تيكون حتى شي إشكال. نتمنى تسمع لنا في الخدمة السعودية الشيخ حاول ندخل الرزانة البيساج السلطة والسلطة الغاية أننا دورنا المشكلة نعرف السر دخل ما نكونش في ذات ولا شي صراع مع شي حد ولا ما نبغيش. الغاية هي نطلق القوة اللي كان شي ضيعات ما مزياناش. الميساج كان واضح. هي حنا غدا في نتمنى انها تمر. بيطون ارمينا خرج مولاها. يلا صاحبي، يلا يا رجال، صافي سير. يعني كما كتشاهدوا معنا، شوف المكان كيفاش كاين اول حاجه، وغنوريوكم من بعد كيفاش غيرجع المكان هنايا. يعني شاهدوا معنا تم الناموسيه دايرينها هنايا، يعني هنا دايرين غرف نوم، ما بقاش غير استغلال البهايم ولا شي حاجه اخرى. هذا ولا مستغل ولا فيه حتى السكن. خصني شغلو كامل. شوف واش هبول، خصني شغلو كامل. حيد التليفون ديالك موسى، خصني التليفون ديالك. شوف الحكايه ديالك، حطوا لي تما، خرجوا برا تيليفون. ارى داك الشيء، ارى داك الشيء. شوف شوف، يلا عماد، عسى عسى من فوق من فوق. دفع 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 دفع. هيدي هيدي. سير سير. حركه. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادو اللي في الشمال. معاك شمال شمال. اللي كيجمعوا فيه هاد القيشه و les canettes هنا كتشوفوا ديال الليمونادات، يعني باش كيتم البيع ديالهم من جديد كيلو. كتشوفوا معنا كلشي هنا. مشاهدين كيف كتشاهدوا معنا هذا المكان مستغل ماشي غير من الدواب ومن البهايم ومن هنا، راه كاينين كلاب ضالة وكاينين انواع الكلاب اللي قباح، كاينين انواع الكلاب اللي قباح. كيف كتشاهدوا معنا هنا كاينين les canettes، كاينين الميكا، كاين كلشي. يعني هاد البلاصة ما عرفوها واش la ferraille ولا، وهاد البلاصة هادي راه مستغله من طرف بعض الاشخاص، يعني مستغله من طرف بعض الاشخاص. يعني تحية لرجال السلطات، تحية القياد ديال الملحقات اللي كاينين بثلاثة، اللي هي الامان، جوهره والبيضاء، يعني اللي قايمين بواحد المجهود اللي كبير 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 بزاف. يعني استغلال ديال هذا المكان راه هذا وكر، ماشي à part على استغلال ديال هذا الشيء، هذا راه وكر. يعني كيف كتشاهدوا معنا احنا حاليا كن احذية ديال البلاستيكية حتى هي كاينه هنايا. يعني هذا غير ماشي، هذا راه ماشي غير la ferraille او اسطبلات ديال البهايم، راه هذا تيكون حتى وكر، يقدر يكون الوكر ديال المخدرات، يقدر يكون وكر ديال الدعاره، يقدر يكون اي حاجة. يعني هذا المكان تتوقع منه اي حاجة غتكون فيه، هذا المكان توقع منه اي حاجة غتكون فيه. مادام في هذه الحالة هذه يعني اي حاجة توقعها تكون فيه. هنايا كاينه براكه فيها فراش، فيها كل شيء. انا غادي نقربكم من الصورة اكثر. اوراق ديال الماطر، جوج الماطر. يعني كيف شاهدوا معنا، يعني كما قلت لكم هذا ماشي غير وكر ديال هذا، يقدر يجيو ليه البنات، يجيو ليه اي حاجة تكون فيه هنايا. يعني هذا يقدر يكون حد ذاته وكر ديال الدعاره كما كتشاهدوا معنا مشاهدينا. خليوكم معنا، شوفوا كيفاش داير من برا، يعني شوفوا كيفاش داير من برا. يعني هنا دايرين منازل، دايرين كلشي، يعني هذا المكان مستغل من الدرجة الاولى. شي حاجة شي خويا. وثيقة رسمية ما تفرج فيا. اش كيديروا هنا؟ اللي عنده شي صنعه شي يسال الاخوان. يعني هنا الوثائق ديالهم ما كايناش، كاين والو. يعني هادو من طلبوا لهم الاوراق ديال المطر. تيجي. كيف كتشاهدوا معنا، جيتوا تشوفوا معنا هنا طلبوا لهم الوراق ديال هاد الدراجات النارية، ما عندهمش. اللي عنده شي حاجة يمشي خويا. هادو ما عندهمش، يعني هاد الدراجات النارية غيتم الحجز عليهم. زيتون وانا بعرف. ورجع لنا عبد الرحيم. خذ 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 خذ. تحمل فيه حتى مسؤوليتك، انا كنقول لك تحمل فيه حتى مسؤوليتك. بلاتي بلاتي. شنو هادشي؟ شنو هادشي؟ قلبك الصندوق وشاف. غادي نمشي بحالي. استغفر الله العظيم، كثر عيق سيدنا. لا والله تنمشي بالله، والله تنمشي بحالي بالله. بغيت نسولك واش انتوما صاحبي، الله يجعل البركة، شحال من عام وانت؟ لا شحال من عام وانت؟ شحال من عام وانت؟ الله يجعل البركة. شوف البلاك نحيدوهم، شوف البلاك غريبوهم. شوف سلعتك ما ديهاش لك، تسلط. واش بغيتي تسلط ولا بغيتيش تسلط اصاحبي؟ واخي ودنك وسلعتك ما غنديوهاش لك، انا ما نكرمكش في الساعة. البرارك غريبهم، ما يمكنش ليا نخلي البرارك انا هنا. الله يرضي عليك. شحال ديال السلعة خصك؟ 24 ساعة. ما نحيدكش، ما يبقاش البرارك غنحيدهم، وهاد الكلاب غتحيدهم من الطريق. خلينا نخدموا. شي ما خلانيش انا هو.